ايه ده؟ هو طفى النور ليه؟ عمرو انت نمت؟ عمرو يا عمرو انت نمت يا عمرو؟ في ايه؟ انا على ما رحت البس كنت انت نمت. عايزه ايه طيب؟ انت مش قلت لي هخرجك يوم الجمعه؟ جمعه اللي نخرج فيها؟ انت مش قايل لي كده طول الاسبوع؟ يا بنت انا يوم الجمعه ده اللي ما بصدق اريح فيه شويه. اخرج فين دلوقتي انا؟ امال هنخرج امتى؟ طول ايام الاسبوع بتيجي من الشغل تعبان، قلت لي يوم الجمعه هخرجك. انا الجمعه بالنسبه لي اقوم كده لما اريح لي ساعه، هقوم فشار جميل، فيلم نتفرج عليه واكمل. فيلم ايه يا عمرو؟ انا زهقانه طول الاسبوع. انا ما بحبش اركب مواصلات يوم الجمعه. لا انا عايزه اخرج. وانا مش خارج. انا يعني خروج مش كلمه واحده قلتها، خروج مش هخرج. يعني برضو هتنام يا عم؟ يلا تقفل النور ده. ايه ده؟ اقفل النور. قوم بقى يا عم. مش هخرج، انا مش خارج. انا كلمتي كلمه واحده، قلت خروج مش خارج. انت هتفضل قاعد كده تلعب في التليفون؟ ما تقوم نتمشى يا عم. عايزاني اعمل ايه؟ نتمشى شويه. مش كفايه ضربتيلي اليوم؟ ما تقعدي بقى. طب مش هناكل؟ لا اكل ايه؟ ما احنا مش فطرنا. لا لازم ناكل حاجه. امال احنا وخلاص. لا امال احنا خارجين ليه؟ لازم ناكل حاجه. مش هناكل حاجه. لا يا عمرو انا جعان. انا قلت كلمه مش هناكل حاجه. انت ما لقيتش غير بانيه ولانشون؟ كلي بقى الف هنا. ما كنا كلنا في الكافيتيريا يا عمرو. انا هتحرج اكل كده قدام الناس. احمد ربنا اللي انا جبت دول. كلي بقى وخلصي اليوم ده عشان عايزه انام. قلت لك انت مش بقيتيش تمشيه بقى يا بنتي. يلا انا عايزه انام بقى. يا عمرو ادينا بنتمشى يا عمرو. يا بنتي تعبتي، انت ما بتشبعيش مشي. يلا شويه صغيرين. طيرت علينا يوم الجمعه. شويه صغيرين. كان زماني نايم. يا رب تكوني انبسطتي بقى. لا ما اتبسطتش، انت كنت ماشي غصب عنك اصلا، ولا عايز تتمشى معايا ولا قعدنا ناكل بره. جايب لي السندوتشات وانا بتحرج اكل كده في الشارع. يعني كل ده ما اتبسطتيش؟ لا ما انت بتبقى ماشي معايا كل مره غصب. انت ما كنتش بقى عايز تخرج ما كنتش خرجت. طب يلا روحي نامي يا شيخه.